ايوه يا منى، بص اقول لك على حاجه بقى عشان زهقت. اعتبري نفسك مرفوضه وانا بكلمك عشان انت مرفوضه. مرفوضة؟ لا يا دكتور، ده انا مطلعاك رحلة تحلم بيها طول عمرك. رحله ايه؟ انت بقى اتنين ضاربين خالص وضربوا دماغي واكتر ما انا دماغي مضروبه. لا يا دكتور، ده انا في الرحلة اللي انت فيها دي كسبتك 2000 يورو يا دكتور. 2000 يورو دخلوا حسابي يا منى؟ ما في حساب انا، يا ريته. طيب اعتبري نفسك رجعت الشغل. ماشي، يلا يا دكتور انبسط بقى وانا هنبسط هنا. طيب يا منى انت كريم يا رب. صرف. انت يا عم انت مين انت؟ يا علي انا الدكتور بتاعك علاء حسب الله. الله دكتور؟ وايه اللي جايبك هنا ما دام انت الدكتور؟ يا حبيبي في علاج جديد، الشمس البحر، وهتتعالج وتفتكر كل حاجه. يعني جاي تعالج هنا؟ اه يا حبيبي. ماشي. هبا لا بقى تقول لي بقى هبا ومش هبا، انت علاجك طويل واحتمال تخليني بقى اعتزل المهنه دي بسببك. الله يخرب بيتك يا منى. هبا هبا هبا. يا علي ها؟ رايح فين؟ نازل البحر. بحر؟ هو انت بتعرف تعوم يا علي؟ مش فاكر، هروح اجرب. انت ما بيخرب بيتك. بيخرب بيتك خد. بلاش البحر دلوقتي لان في مد وفي جزم عشان خاطري. يلا تعالى. ماشي، ده انا عايش في ريسك دلوقتي. حاضر. وعليكم السلام ورحمة الله. ايه ده؟ مش ده رضوان؟ مش فاكر. يا نهار اسود. يا نهار اسود. يخرب بيتك يا منى. قلت بلاش علاج البحر.